اقرأ أخيا ورتل القرآن. الذي يريد الإجابة عنه وتذكير الناس به في الحديث أهل القرآن هم أهل الله وخاصته، يعني نريد كلمة يعني تذكير الناس كيف تكون أخلاق أهل القرآن، ما أخلاق أهل القرآن حتى يكون من أهل الله وخاصته. نعم، أهل القرآن وأهل العلم بصفة عامة، حفظوا القرآن وحملة العلم، ينبغي أن تتوفر فيهم الصفات الآتية. نعم. أولا، يجب عليهم ألا يتخذوا العلم والقرآن وسيلة للدنيا، للوصول إلى الرئاسة والوجاهة والمناصب وكثرة الأتباع والتقرب من السلطان، ويشترون بما عندهم ثمن القيم الدنيا. فإن الغائلة الداخلة على أكثر أهل القرآن وأكثر أهل العلم تأتيهم من هذا الباب. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من هذا تحذيرا شديدا وتوعد عليه وعيدا أليما، فقد جاء في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة أن الثلاثة الذين أول من يقضى فيهم يوم القيامة ويجرون إلى النار ثلاثة، وذكر منهم رجل تعلم العلم وعلمه، ورجل قرأ القرآن فيؤتى به فيسأل فيقال له ماذا عملت في العلم؟ فيقول يا ربي تعلمت وعلمته من أجلك. فيقول قرأت القرآن فيك، فيقال له كذبت، وتقول له الملائكة كذبت. تعلمت ليقال أنك عالم، وقرأت ليقال إنك قارئ، فيؤخذ به فيسحب على وجهه ويجر إلى النار. أول من تسعر بهم النار يوم أول من تسعر بهم النار يوم القيامة، مع أنهم من أهل القرآن. فالمسألة شديدة لأهل القرآن أن ينظروا أهل العلم أن ينظروا في أنفسهم مليا حيال هذا الحديث. لابد من إخلاص النية، لابد من الصدق في هذا الأمر. وفي حديث عبد الرحمن بن شبل أن النبي صلى الله عليه وسلم في المسند يقول اقرأوا القرآن ولا تغلوا فيه ولا تجفوا عنه ولا تأكلوا به ولا تستكثروا به. الأمر الثاني، ينبغي لأهل العلم وأهل القرآن أن يجعلوا حفظهم للقرآن حفظ رعاية ودراية، لا حفظ حروف ورواية. فإن حفاظ الرواية والحروف كثير، ولكن هذا عيدها يا شيخ حفظ ينبغي أن يكون حفظهم للقرآن حفظ رعاية ودراية، لا حفظ حروف ورواية. فإن حفاظ الحروف كثير، ولكن حفاظ الرعاية والدراية قليل. ورب حافظ هو غير حافظ، كما ذكر القرآن وهو واضح، كما قال تعالى مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. الذين حملوا التوراة حفظوها رواية وقرأوها حروفا، ولكنهم لم يعملوا بها، نبذوها وراء ظهورهم، فوصفهم الله تعالى بأقبح وصف، وصفهم بالحمار كمثل الحمار يحمل أسفارا. فينبغي لحملة القرآن أن يتجنبوا هذه الصفة الذميمة. كذلك ينبغي لحملة القرآن الواجب عليهم أن يدفعوا أن يعطوا زكاة العلم وزكاة القرآن. وزكاة العلم وزكاة القرآن تكون بتبليغه وإقرائه وبذله للنااس على حد سواء، من غير تمييز، بحسب الحاجة. كل من يحتاج يجب أن يبذل له، يبذلونه لهم مع عدم يعني غمط الحق، ينبغي أن يبين لهم هذا الأمر بيانا واضحا ولا يخفون منه شيء. فلا يجوز لهم أن يأخذهم في الحق لومة لائم. ينبغي أن يبينوا الحق ويجهروا به ولا يخفوه عن الناس، ولا يحملهم فساد الزمان وضعف الانتفاع بالنصيحة. لا يجب أن يحملهم عن اليأس في التبليغ، فإن هذا هو مطلب أهل السوء.
يريد منهم أن تتربط هممهم وعزائمهم ولا يقول الحق ولا يجاهر به. كذلك ينبغي لصاحب القرآن أن يتميز عن سائر الناس، في استعمال آثار النبي صلى الله عليه وسلم وتوظيف السنن في نفسه، يوظفها على نفسه. توظيف السنن سواء كانت سنن الشعائر أو سنن السلوك والتعامل. يعني ينبغي أن تكون صورة حامل القرآن وصورة حامل العلم حسنة في هذه الناس، بأن يكون قدوة لهم لكل مكرمة. يعني لا يكذب ولا يبخل، لا يكون شحيحا ولا بخيلا ولا متحايلا ولا مخادعا، وليكون يعني شهما باذلا لنفسه باذلا لماله، يعني يعامل الناس معاملة المسلمين بحيث يمحو الصورة التي يعني انطبعت في هذه الناس في عصور الانحطاط عن أهل القرآن وأهل العلم.